قصيدة بعنوان رسالة الشكر للشاعر عيد هاشم الخطاري. إلقاء الشاعرة إكرام بن عيش من المملكة المغربية. شكرا شكرا لك أيها الشيب، منحتني وردة بيضاء حين انحنيت لأرسم بعض أبيات القصيد، أسطر بعض همساتي وأعزف بعضا من أهازيج الحديث على سيمفونية العشق المتمرد. حين بزغ الفجر بإطلالته السماوية وانتفضت كل الديكة لتملأ أرجاء المدينة بالصياح وتهز جنبات الطريق، وقتها لن أستطيع قطف الثمار رغم أنها كانت ناضجة. بعدما ندب الحزن على أبواب الراحلة وأخذت تهمس في أذني بأشواك العقارب، تأخذ مني كل عبارات النجاة وتحبو تجاه النهر، لكنه لن ينجو منه إلا من اغترف غرفة بيده. من ساق قدمين تجاه الريح، من حطم منسأتي، من سلب طعامي، هو أفصح مني لسانا وأقوم قيلا. سأدخر له كل أقوات المدينة وأجلب له عيرا أخرى محملة بالدقيق والسمن والقرآن المجيد وكتاب المسيح. لن أغضب أو ألقي الألواح أبدا. كوني بردا وسلاما أيتها النار، فالطفل يموت بداخلنا عبر السنوات القاحلة، فالظلام يتمرد على صورتي في المرآة حين بدت معتمة، وبدأ يسير على مهل لكنه في اتجاه معاكس. متى ألقيت بحجر في قاع البحر، حتما سوف يصل رغم اعتراض الأمواج وقهر السمك وابتسامات الأصداف. شكرا. قصيدة بعنوان رسالة الشكر للشاعر عيد هاشم الخطاري. إلقاء الشاعرة إكرام بن عيش من المملكة المغربية. شكرا لك أيها الشيب، منحتني